بيت شعر بالتبت. طبعا من وبر الياك، حيوان الياك اللي هو مثل الجاموس وغير، بس على وبر طويل. واحنا هني ترجنا الى البحيره، وانا بالسياره والشباب كانوا قدامنا. احنا الحين في بحيره اسمها نام تسو. هي المفروض البحيره، هي البحيره اسمها نام لان تسو يعني بحيره، فكنا قاعد نقول بحيرة نام. شوف الغيوم ما شاء الله، طبيعة. هذه أعلى بحيرة مالحة على سطح الأرض، على ارتفاع 4100 متر. المنظر الطبيعي ما شاء الله خلاب.